السلام عليكم ورحمة الله. إذا بعد ما تحدثنا في المرة السابقة عن كي ماستر، يعني أحد أفضل برامج أو تطبيقات لمونتاج الفيديو، باش نديرو المونتاج الفيديو بالتليفون بالهاتف. اليوم نهضروا على إنشوت تطبيق آخر يعتبر من أفضل التطبيقات باش نديرو مونتاج فيديو اوسي بالتليفون. دونك نشوفو الحوايج يعني اسونسيال لازم تعرفوهم في إنشوت هكذا. دونك هذه هي إنشوت. كي تدخلوا ليه دونك عندك تخير اسكو دير مونتاج على الفيديو، ولا تقدر دير مونتاج على فوتو، ولا كولاج هذا باش دير بليزيور فوتو هكذا، تكولي بزاف تاع لي فوتو ودير مونتاج. حنا نديرو على الفيديو، دير نوفو وتخير لي فيديو اللي حبيت دير عليهم مونتاج هكذا. نخيرو الفيديو هكذا بيبري ونديرو اوكي. خرجونا لي فيديو هكذا. هو الفيديو الاول درنا دو فيديو هكذا، نقدروا نزيدو ابري. اذا حبيت تعرف شحال كاين من فيديو ولا مقاطع الفيديو اللي درتهم، تحط هكذا تمنتين تكليكي على تشد يديك تخلي يديك هكذا، نكليكي على تايم لاين هذه ويقولك شحال كاين زوج مقاطع، المقطع الاول المقطع الثاني. المقطع الاول عنده دقيقة و34، المقطع الثاني عنده 20 ثانية مثلا. حبيت تنتقل من هنا لهنا مباشرة، تكليكي باش تولي ليه هكذا. هما المقاطع ابري. هنا في البليس هذا تقدر تزيد، اذا حبينا نزيدو نقدروا نزيدو كليكو على بليس فيديو ولا فوتو، يطلع لك لي فيديو. حبيت دير لي فوتو تاني ها هما، ولا تو يطلع لك فيديو فوتو. حنا مثلا لي فيديو برك نزيدو فيديو واحد اخر هكذا، نديرو اوكي. دونك ولاو عندنا 3 فيديو، 3 مقاطع فيديو، مقطع اول ثاني ثالث. اذا حبيت ديبلاسيوهم ديريكت يعني تغيروا، نرجعوا هذا مثلا هو الاول، كليكيو عليه ونجيبوه هنا يولي الثاني، هنا يولي الاول هكذا. كيف هذا تقدر تجيبو لهنا كيما حبيت. دونك تحط يدك عليه وتخليها هكذاك وتديبلاسيه. دونك تمانتيني الكليك عليها وتخلي يدك هكذاك وتديبلاسيه. هذه هي الحاجة الاولى. حاجة ثانية هنا في لي زوتي واش كاين كاع باش نديرو. اولا هادي باش تشونجي الكادراج الاولى، هادي شونجي الكادراج. هذا الكادراج اوريجينال، هذا باش ترجعها 1:1 يعني تاع تاع انستغرام ولا 4:5. ما كي دير 1:1 هادي تقدر تزومي ولا ديزومي. زومبل نزوميه حتى يولي 1:1 يولي كومبلي. هاكا نرجعو لهنا هكذا كي ترجع مباشرة يبقى ماهوش كومبلي. دونك تزومي هكذا حتى يولي كومبلي. شد كاع ال1:1 هذاك ولا ال4:4 نفس الشيء دير هكذا. اذا حبيت تقدر تاني تشد يديك هنا وديبلاسي كما حبيت، ديبلاسي لتحت ولا الفوق. وتقدر تزومي كتر تاني، اذا حبيت تزومي كتر بزوج يدين زومي ولا ديزومي. خاطر هذا عنده الماكسيموم، توصل الماكسيموم تقدر تزومي ديزومي ولا تشوف واش حبيت. هذا عطي تاع فيديو تاع يوتيوب كيما اوريجينال. هذا تاع عطي تاع ريال فيديو ريال
دونك تقدر هذا بور تيك توك وبور لي ريال تاع ولا اي جي تي في لي ريال تاع انستغرام تاني. هذا 3/4 4/3 3/2 الى اخره كيما حبيت. مثلا نديرو هكذا نرجع خلوه طي نورمال ولا نرجع واحد على واحد 4/4 كيما حبيت نخلوه على طي نورمال. هذه هي الحاجة الأولى. الحاجة الثانية هذه ميوزيك باش تجد الميوزيك على فيديو تاعك. دونك سوا تكليكي بعد كي تكليكي سوا دير دي بيست كي تكليكي على البيست يعطيك ديجا كاينين هنا في لابليكاسيون تخيرهم يوتيليزيهم. لي بلد الضرورة نورمالمون ما يكونش عندهم كي تيليزيهم في اليوتيوب ولا ما يركلاميولكش هنا لو كاع لي ميوزيك اللي كاينين هنا شغل نورمال تستعملهم بنورمال. ما تكليكي عليها تقدر تقراها ولا ندير اوتيليزي باش تيتيليزي هكذا. كاين واحد اخرين ما شغل ما درتهمش انا دونك لازم تكون مكونيكتي ديجا شارجيتهم. مي كاين وحدين كيما هادي مثلا ريال هادي رياليتي هادي ما نقدرش حتى نكونيكتي با دو ريزو ديالك با دو ريزو لازم نكونيكتي باش ندير له شغل نتيليشارجيها باش تولي ايتيليزي هنا هكذا. مثلا نخير هادي ندير ايتيليزي يزيدها يزيد لا ميوزيك هادي هنا هكذا. هي الموسيقى تاع بعد نقدر نديبلاسيها تاني كما حبيت ولا نقصها ولا دونك كليكي عليها ونشد يديها هكذاك ونديبلاسيها ولا نقصها. مثلا كليكي عليها ديفيزي نخلي غير شويه هذا ولا نحي البديه ونخلي شويه ونقص مثلا هكذا سوبريمي ولا تكليكي عليها تزيد له الفوليوم تاعها تنقص له ولا تزيد له كما حبيت هكذا. هذه على الموسيقى هذه الموسيقات اللي كاينين ديجا ندير سوبريمي دونك كنا كليكي على ميوزيك هذه الموسيقات اللي كاينين ولا ما ميوزيك نخير الميوزيك اللي عندي انا نكليكي عليها هذه الميوزيك اللي عندي في التليفون نيتيليزيها اذا حبيت نفس الشيء تكليكي ويحطها لك. ولا هذه لي زيفي دوك نرجع عليهم ولا دير اكستير الاوديو على فيديو. هذه تقدر تكسترير يعني تنحي موزيك تاع فيديو دونك كي تكليكي عليها مثلا يعطيك فيديو مثلا فيديو هذا تقدر تكستر يعني تنحي الموسيقى تاع الفيديو برك هكذا ولا تنحيها كومبلي ولا تشوف واش تنحي شويه ولا تنحيها كامل كما حبيت وديرها مثلا هاو اكسترا باش اسكو سيليكسيونيتا ولا وي هكذا ودير اوكي اكسترا وي سيليكسيونيتا هكذا وغادي ديبلاسيها ولا كيما حبيت تاني. كاين هذا هادي على موسيقى تاني نلقاو اونجسترومون تقدر تونجستري ديريكت في لابليكاسيون باش تونجستري ديريكت نزيدها بعد تخليها ولا نو ولا تقدر دير ايفي هذا باش تزيد كاش ايفي على لا فيديو تاعك زيفيك كاين بزاف تخير واش حبيتو ترانزيسيون ايفي تاع هورلوج ولا تاع سلاح
الضحك اكسيتيرا. ما عنديش لاكسي ليهم خاطر لازم نكون كونيكتي باش تيشارجيو. كي يكون كونيكتي طلع لي نقدر نديرهم تيشارجيو ونستعملو زانيمو اكسيتيرا. كي تيشارجيو تولي ايتيليزي هادي ونكليك على ايتيليزي ونستخدمها. هذه هي اذا هذه تاع لي زيفي ولا موزيك كما قلنا. هذه ستيكر هذا باش تزيد في الفيديو تاعك ستيكر كشافسه. هنزيدو هذا نزيدو في الفيديو. تقدر تزيدو هنا، تقدر تكليكي هنا على السهم هذا باش تسحبو شحال يكون، ولا تكليكي داك على السهم يطلع لك. تقدر ديرو حتى الفان دو كليب ولا فان دو فيديو، حتى لا فان دو لا فيديو ولا فان دو كليب. فان دو كليب يعني لافان تاع الجزء هذاك تاع الفيديو. اذا درت فان دو لا فيديو يعني لافان تاع لا فيديو كامله، طلع لك حتى لافان تاع لا فيديو كامل. كاين هاد السهم باش تولي اللور، هاد السهم باش تولي لقدام، هاد السهم باش تولي اللور. اذا غلطت في كاش حاجه كيما الكونترول زد في البورت في البيسي هكذا. ومن بعد هذا تقدر تكبرو وتقدر تصغرو بالسهم هذا، تكبرو ولا تصغرو كيما حبيت، ولا تدورو هي. وثاني تقدر تكليكي عليه دير ايديت باش دير كيفاش يدخل وكيفاش يخرج. لاريفي ولا دير هكذا باش يدخل يدخل مثلا هكذا ويخرج هكذا مثلا. دونك نقدموه لهنا شويه كيفاش دخل كيفاش يخرج. يدخل من لاكوش يخرج من تحت. طاك هذه هي. هذا تاع الستيكرز، وكاين بزاف الستيكر فيسبوك اكسيتيرا، كاينين بزاف. كاين لي تيشارجي وكاين لي باطل وكاين لازم تكون ابون. الفيديو تاعك تاني اذا ما كانش عندك ابونمون كاين في التحت هذاك الاشاره تاع ان شوت. ما كانش عندك ابونمون تاني في ان شوت كيما ماستر يكون عندك واحد الان شوت مكتوب لتحت ولا الفوق ماشي فيش هكذا. دونك هضرنا على هذا كدرج، قلنا هذه الموزيك، هذا ستيكر. كاين تكست باش تزيد كتيبه. هلاو الكتيبه شوف وين تحطها، تكبر ولا تصغر كما حبيت. وثاني كي تكليك عليها ايديت كيفاش تدخل كيفاش تخرج هيدا. كي دير ايديت تقدر تشونجي لا كولور ثاني، سوا لا كولور تاع كاين بزاف عفايس تقدر تشونجيهم هنا، تقدر ديكوفريهم كولور ولا الاتيكات هذيك اللي تدور بها. والتكست هذاك داخل كيفاش يكون لا كولور تاعو، ولا تستعمل هادو ديجا بري. هذه هي. كي تدخل وتخرج تاني تقدر ترقلي الطون يعني رابيدمون، ولا يدخل ويخرج به الترانزيسيون هذيك تكون رابيدمون ولا تكون ثقيله. هادي على الكتيبة، قلنا الكتيبة ومن بعد بوزيسيونها وين حبيت، صغر ولا تكبر كيما حبيت. واش كاين تاني؟ تكست. كاين فلتر تقدر دير دي فلتر تاني على الفيديو تاعك. كاين بزاف لي فلتر تقدر تخير هنا، ولا دي زيفي
جميع درت الزيف هادو مي كاين لي زيف تقدر ديرو الطريق ديال الحال. هذا باش تريقلي لومينيزيتي تريقلي لي بارامتر كاع لومينيزيتي كونتراست حبيت سينو ما تدخلش تعرف هاد الحوايج تقدر تريقليهم سينو تخلي الفيديو كيما هي. ساتوراسيون نيونس دي كولور اكسيتيرا كاين بزاف عفايس هنا. اوكي هذا على اللي فيلتر. وهنا تقدر تكوبي سواء ديفيزي تكون وين ديفيزي سواء تكوبي تكوبي هكذا غادي تريدي لا فيديو تاعك يعني تخلي واش حبيت برك في لا فيديو تاعك. هذيك كنت كوبي يعني فيديو هادي وهادي هذا في النص يروح لا ديفيزي تشوف وين ديفيزي لا فيديو تاعك. انا نديفيزي هنا كدا ولا انا نستعمل ديريكت هذا باش ديفيزي نشوف وين حاب نديفيزي وندير ديريكت ديفيزي نستعملش هذيك بري كوباج. هذه افاسي مثلا كي ديفيزي هذا حبيت نفاسي هذا الجزء كليك عليه ونفاسيه ضغطت لوين اللور سيتيرا ديفيزي افاسي لو فون. حبيت دير فون لا فيديو تاعك الفون. هذا الفون لا فيتاس تاع لا فيديو دونك هذه كانت واحد تقدر تولي ثقيلة ترجعها 0.8 0.9 باش تولي رقيقة باش تولي ثقيلة عفوا. حبيت تولي رابيد ملتيبلي فوا 2 ولا اكتر الفيديو تاعك كدا. هادي لا فيتاس. واش كاين تاني هذا واش يدير ما استعملتوش اكزاكت مي شغل نفس الشيء كيما هذا على شغل. شوف سيليكسيوني واش حبيت برك حبيت تخلي هذا تخلي برك هاد لابارتي ولا هادي ولا هادي كيما حبيت. شوف زوم على هاد لابارتي كنرجعو هكذا تولي كيما كانت نديرو هكذا يرجعها هكذاك. اوكي هذه هي واش يدير هذا كروب. انا يعني جميع استعملتو هذا مي بون استعمل ديريكت هذا نزومي ولا نديزومي شافت. واش كاين تاني كاين فوليوم هذا شوف المقاطع تاعك هادو كاع هنا شوف مقطع تحب تخلي الفوليوم تاعو 100% تنحيه هكذا تنقصلو اكسيتيرا. حاب تنقص الاوديو ولا الفيديو تزيدلو الى اخره. الفوليوم هادي تاع الاوديو تاع الفيديو تقدر تعني في الاوديو ديبليكي باش تضاعف. اكزامبل لو كان نقص هنا قصيت هذا الجزء نكليك على هذا الجزء ندير له دوبليكي يولي دوبل يولي مرتين. شوف الجزء هذا ولا مرتين يزيد يتعاود هكذا. هو دوبليكي هذا التورني باش نتورني لا فيديو
هيدا. وكاين اكزامبل نديرلو هكذا. حاب نتورن لا فيديو كانت هكذا تولي هكذا تولي هكذا تولي هكذا اكسيتيرا. هذا ميروار باش دير مرايا يعني تقلبها ميروار. هذا جيلي شغل هذا جيلي الاخر هذا شغل دير فوطو شغل نكابتير في لا فيديو تاعك وتكون فوطو شفتو بعد كيما لا فيديو. اخر شيء حبيت نقولو واش بقى دونك انا قلنا كي تكليك هنا تلقى المقاطع تاعك هنا كاين بزاف مقاطع. الان بين مقطع ومقطع في بداية المقطع وفي نهاية المقطع كاينه هادي باش نديرو لو ترانزيسيون نكليكو عليها طلع لنا لي ترانزيسيون اللي كاينين هكذا. كاع لي ترانزيسيون اللي كاينين ما كاين لي ترانزيسيون هادو لتحت لازم تكون ابوني باش يكون عندك سينو في الكان نورمال عندك هادو دو باز كي تدخل كيفاش ينتقل بين مقطع ومقطع تخير كيفاش ينتقل هكذا ديال ترانزيسيون. مثلا هادي خيرنا وحده ينتقل بين هادي وهادي مثلا خير واحدة اخرى كاين واحد اخرين هنا اخري هما لي ترانزيسيون تقدروا ديروهم كاع هنا كليك هادي ودير لا ترانزيسيون تاعك. هذا مكان هذا واش كاين في اون جينيرال في ان شوت. شفنا كاع واش يديروا هادو الموسيقى هذه هي تقدر تريقل الفوليوم تاع الموسيقى تاعك تنقص له اكزامبل شويه الفوليوم تاع لا فيديو تزيدلو اذا حبيت ولا هيدا اكسيتيرا. هذه هي شفنا يعني ان شوت واش يدير. وهنا تريقلي اذا حبيت فيديو اليوتيوب ولا فيديو الانستغرام ريلز ولا فيسبوك اكسيتيرا. كي تخلص كاع الحوايج اللي درتهم شفت الفوق هنا سوف كاردي كليك على سوف كاردي باش تيشارجي لا فيديو تاعي. كي دير سوف كاردي بروبوزيلك شحال حبيتها اش دي ولا فول اش دي يعني 720 ولا 1080 بي ولا اقل. ومن بعد قدامها يقولك شحال 1080 بي شحال 144 ميجا اوكتي اكسيتيرا. بعد تقدر دير بيرسوناليزي وتدير مثلا 1440 خرج لك شحال لاطيت على فيديو ولا ديرها 4K هكذا اكسيتيرا. كي دير سوفغاردي مهم دير سوفغاردي مثلا هكذا ويبدا يسوفغاردا. شوف لا فيديو تاعك كونفيرتي لا فيديو دونك راهو يسوفغاردي ويديرها لك. بعد تقدر تخرج كي تخرج منها يدير لك هنا راهو يتيشارجيها ولا ترجع ليه. لو تقدر تخرج دير حاجه واحده اخرى لو طون اللي يخلص تيشارجو ماشي كيما كاين ماستر قلنا الخير لو بريفيرونس تبقى كي دير لو اكسبورتي تبقى في لابليكاسيون باش ما يكونش بروبليم. في ان شوت تقدر تخرج ودير عفسه واحده اخرى وهو يتيشارجيها ما يكونش بروبليم ما يتبلوكاش لا فيديو. اذا هذه هي اون جينيرال يعني ان شوت واش يديروا كاع فيه. دونك شفنا ابي بري درنا التور كاع على واش تقدر دير فيه ان شاء الله تكونوا فهمتوا. دونك كاين ماستر وكاين ان شوت كاين زوج. شوفوا نتوما واش يساعدكم باش ديروا المونتاج تاعكم بالفيديو المونتاج فيديو تاعكم بالتليفون عفوا.
ما تنسوش تابونيو وديرونا جام وتكومونتيو لا فيديو وتبارطاجيوها مع صحابكم اللي حابين يتعلموا تاني. هذا والسلام عليكم ورحمة الله.